اختلف الإمامان الجليلان العظيمان مالك والشافعي، اختلفوا في فهم حديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول نبينا بالحديث: لو أنكم تتوكلون على الله حق التوكل لرزقكم كما يرزق الطير تغدو خماصا، أي تخرج صباحا بطونها فارغة، وتروح بطانا، أي تعود في المساء امتلأت بطونها طعاما وشرابا. فقال مالك في هذا الحديث: يكفي، انتبه، قال مالك: يكفي في تحصيل الرزق حق التوكل على الله. يكفي في تحصيل الرزق حق التوكل على الله، ولا يلزم السعي والعمل. لا يلزم السعي والعمل لتحصيل الرزق، وإنما يكفي حق التوكل. يعني لو أنك قاعد في دارك ما بتشتغل ولا إشي ومتوكل على الله حق التوكل، الرزق يأتي لعندك. هذا قول مالك مستدلا بهذا الحديث. قال صلى الله عليه وسلم: لو تتوكلون على الله لرزقكم. فقرن النبي الرزق بماذا؟ بالتوكل على الله. قال الشافعي: كلا، بل يلزم لتحصيل الرزق مع التوكل على الله السعي والعمل. لماذا؟ قال: لأن الطير لم يمكث ولم يجلس في عشه، وإنما خرج من عشه بحثا عن الطعام، ولو أنه لم يخرج من العشه لما أكل وما شرب. فتناقشا وتناظرا بأدب وعلم ومحبة واحترام، لكنهما لم يصلا إلى نتيجة. فخرج الشافعي حزينا من عند مالك، ومالك إمام الشافعي. في الطريق وجد الشافعي رجلا عجوزا معه كيس فيه تمر، والكيس ثقيل على الرجل، فساعده الشافعي حتى أوصله إلى بيته، فأعطاه الرجل العجوز 10 تمرات مكافأة. فأخذها الشافعي بل وفرح بها، وقال في نفسه: الآن أثبت لمالك أن كلامي صحيح، وأن الرزق يحتاج إلى سعي وإلى عمل. يعني أنا لو ما ساعدت الرجل العجوز وحملت معه الكيس كان ما أعطاني التمر. أخذ التمرات ورجع عند مين؟ عند الإمام مالك، ومالك جالس على كرسيه، فأعطاه التمرات وقال له: يا إمام تفضل وكل هذه التمرات. فأكل مالك التمرات. قال الشافعي: يا إمام، ألم أقل لك أن الرزق يحتاج إلى سعي وإلى عمل؟ فأنا عندما خرجت من عندك وجدت رجلا عجوزا ومعه كيس فيه تمر، فساعدته وأوصلته إلى بيته فأعطاني هذا التمر كمكافأة، ولو أني لم أساعد الرجل لما أعطاني التمر. فضحك مالك، ضحك ابتسامة عريضة، وقال له: يا شافعي، وأنا أتاني التمر وأنا جالس في مكاني.